السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، هذا المشروع والله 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 حتى انا ما كنتش مامنه، ولكن جربت وامنت، وحتى انت ولا انت رايحين تجربوا وتشوفوا. باش نقول لكم حط 200 mille وتربح مليون، ما غاديش نكذب عليك ونقول لك كيما هاك كيما يقولوا لك الاخرين. غادي نقول لك c'est vrai، بدا هي تقد تبدا ب 600 mille، بمليون، باكثر، ولكن انا نقول لكم بدو غير ب 200 mille كيما بديت انا. الا عجبتكم وشفتوا النتيجة، من بعد زيدوا استثمروا اكثر. المهم راح نحط لكم كل شيء في les shorts، تبعوهم كاع، ومن بعد ندير لكم فيديو بالتفصيل. خليكم معايا. Bon، اول حاجة surtout هذوك البنات الجامعيات اللي ما بنات ولا ولاد، كما نقول لكم انا نهضر على البنات en général ولا généralement، mais حتى الاولاد يقدروا يدخلوا معنا. المهم كما قلت لكم، كاين اللي تحصل غير في ال flexi تاع الشهر، مانيش غالطه ياك؟ بزاف منكم ما تلقاش حتى باش تشري déodorant ولا تشري صوالح intimes، ولا راكم فاهميني. Donc هذه راكي قاعدة في الدار، في البوس، في طاكسي، في الكلاسه كاع. Bon، ما ديريهاش في كلاسه، mais نقول لك المهم 5 دقائق، même pas 5 دقائق، تديلك تحطي 200 mille وتولي تدي مبلغ بسيط في الشهر. Déjà هذيك 200 mille اللي تحطيها شهرك الاول غادي تعاودي ترومبورسيها، ومن بعد الشهوره يولوا يدخلوك قد flexi. ما غاديش نقول لك اكثر، ما نكذبش عليك ونقول لك الملايين، نعاودها ونعاودها ونعاودها، parce que انا النهار الاول اللي دخلوني bon ما فهمونيش بلي غادي يدخل مبلغ، حتى من بعد من دخلت معاهم صغير. Mais انا نبغي من النهار الاول ماشي ناتيريك باش تدخلي من بعد نقول لك ها شحال غادي يدخلك. Non، نقولها لك من الاول، نفهمك من الاول. عجباتك OK، ما عجباتكش نتيا حره، est-ce que تدخلي est-ce que ما تدخليش، حره، حتى واحد ما يسالك. Bon، شا هي هذا العمل؟ هذه تقييم السلع في les sites اللي باينين، ماشي شركات وهميات كيما جوميا، علي اكسبريس، زعما امازون، هاد بلايص باينين، ولكن بمراحل، ماشي غير وحي وتدخلي. Bon، النهار الاول اللي تدخلي، بعد ما نفهمك، اكيد راح نخلي لك الرابط نتاع الفيسبوك تاعي وتدخل. Bon، الناس اللي يتفرجوا déjà في الفيسبوك يكونتاكتوني في ال privé. المهم contactez-moi en privé. هذه هي. Donc شاف، انا نهار الاول غادي نحكي لكم انا تجربتي. دخلت سقسيت الشيره، voilà شكاين كيفاش، فهميني. رسلت لي les photos، رسلت لي، قلت لها ما خصني les photos، ما خصني les vidéos، انتي فهميني، قولي لي انتي كيما انا راني نفهم فيكم هكا، ما تحطي لي تصاوير، ما تحطي لي حتى حاجة، باغي نفهم مني ليك. Donc فهمتني. هذا ال site تدخلي تقيمي السلع. رانا عارفين كاع من نقيمو حنا السلع، ولا انا انتي الاخر نقيمو ديك الحاجة، que ce soit سروال، tricot، chaussures، parfum، اي حاجة كي تقيميها غادي يزيدوا. شفتوا دوك النجمات؟ كاين واحد النجمات يجوا كل السلعة هكا، كي تدخلوا جوميا ولا تدخلوا كاين نجمات. الناس واحد اخرين كي يشوفوا هذيك النجمة طالعه، هاد السلعة مليحة، هكا يعرفوا qualité، يعرفوا. هذا هو الخدمة اللي غادي نديروها حنا. تدخلي تشوفي داك le produit وتقيميه، هذا ما كان، هذا ما كان. ديري تقييم تاعك، هذه هي المهمة تاعك. كل يوم يجوك 10 مهمات، 10 تاع les articles، 10 تاع صوالح تقيميهم، هذا ما كان. تدخلك 4 دينار، 4 دينار، 4 دينار، باش تعرفوا باللي ما فيهاش كذب ولا فيها غش. 4 دينار في النهار، هذا ما كان. 4 دينار في l'article، donc تدخلك 4000 في النهار، 4000 في النهار، وانت ما دايرة والو. انت ما كي راح ديري بيرو، ما كي تجيبي PC، ما غادي والو. قادرة تفليكسي هذيك 10 mille، لا كي تفليكسي بها تخدمي وراكي مجمعة 5 minutes، تدخلي طف طف طف، c'est bon. هذه هي اللي عليك. Donc 4000 هذه بالنسبة للناس اللي يدخلوا ب 200 mille، 4000 في النهار، donc في الشهر تدي 120 mille. دخلي الناس معاك كيما انا غادي ندخل par exemple هكا الناس، كيما انا الزوج تاعي غادي يدخل، جارتي غادي تدخل، صاحبتي تدخل، كيما هاك. كي نكون داك الفريق تاع خمسة تاع الناس، تولي تدي 120 mille تاعك وتزيدي تدي 200 mille على هذوك الناس اللي دخلتيهم. تبغي تدخلي ب 600 mille، راس مال 600 mille، تولي تدي 360 في الشهر. Donc تدي ديك 600 الف تاعك ترومبورسيها في شهرين، من بعد تولي تدي 360 على مهام ما تفوتيش حتى 5 دقائق في ال site. هذه حاجة ماشي مليحة؟ غير قولوا لي. انت راكي قاعدة بالك ما كيش لاقيه حتى باش تفليكسي، كل شهر تجيك 120 mille، كون غير تفليكسيها. هذه 120 mille كبداية. وكاين حاجة واحدة اخرى، كل يوم يدخلوك نقاط، دوك نقاط قلال هما تاني، راكي تلمي فيهم، راكي تلمي، راكي تلمي. لو كان تدخلي ناس تدخلك 100 نقطه، لو كان تزيدي تدخلي اكثر، زعما تطلعي اكثر من 200,000 تزيدك النقاط. وهي رايحه، هاد النقاط تقدي تدي بهم صوالح électroménager، كاينين واحد 6 تاع الصوالح على حساب النقاط اللي تلاقيهم. هذه هي، ان شاء الله نكون وضحت بما فيه الكفايه. اي تفصيل واحد اخر باغي تزيدوا تفهموا، دخلوا عندي ال privé. Donc نقولها لكم من الاول، 200,000 راس مال، ما كاش اللي يكذب عليكم ويقول لكم تدخلوا غير هكا. 200,000 ترومبورسوها في شهركم الاول. Donc ديك 200,000 تروحي تفيرسيها، تصوري داك le bon، ترسليه لي. الناس اللي غادي يشوفوا هاد la vidéo غادي يدخلوا معايا، كيف غادي تكونوا فريق معايا غدوه. اقسم لكم بالله العلي العظيم، انا ما داروهاش معايا وبالكم واحده اخرى ما دارتهاش. انا راني نقول لكم، تدخلي يدولك هذيك 200,000، تلقي باللي ما كاش منها، انا نرومبورسي لك 200,000. ما تلقيش اكثر شفافية من هاك، انا راني نقولها لكم. Donc انا ما عنديش بزاف من اللي دخلت في الاول كاع، هذيك 3 ايام اللي دخلت وصلتني 35,000 ولا 35,000. سييت نرسلها البريدي موب، ارتسلت غير ديك 35,000. بغيت نجرب، même الشيره اللي دخلتني قالت لي جربي وشوفي. تقدي اي مبلغ حقيتي فليكسي تمتم rembourser هذيك ولا رسلي هذيك ال 30,000 ولا اللي تكوني رابحتها في يامات، هاي دخلاتك في بريدي موب وانت عندك فليكسي. ما كانش شفافية اكثر من هذا الشيء. ونقول لكم ونعاود لكم، ما تلقوش ربح، بصح بالدليل ما كانش ربح، انا نرد لك هذيك 200,000. Donc الحاجة اللي ديريها، نفضي الغبرة عمري على روحك، اروحي رسلي لي في ال privé. الا كي تشوفيها في اليوتيوب، تلقي الرابط تاع الفيسبوك تاعي في صندوق الوصف ولا تلقيه في اول تعليق. والا كي تشوفيها في الفيسبوك، donc روحي directement ارسلي لي في ال privé. مرحبا بكم، ويلا نديروا اليد في اليد. ولو حاجة قليله، قال لك قليل ومداوم ولا بزاف ومقطوع. يلا نقول لكم سلام، تهلاو في رواحكم ونهاركم مبروك، سلام.